اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحة لاباس؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني الاعزاء، توحشتكم وانا رجعت لكم بواحد الشهيوه ان شاء الله غادي تعجبكم وغادي تكونوا غادي تذوقوها ان شاء الله وغادي ترحموني عليها. هذه الشهيوه خوتي اللي هي ديال الدجاج مطحون، وكما كتشوفوا دايرة كويرات هكا، ولكن فيها هي الملحة. دابا غندير ليه العطريه، فيه غير الملحة. دابا ندير ليه العطريه وهكا غنوجدوا ان شاء الله ال recette ديالنا. غنديروها كويرات ديال الدجاج مع معمرين بالفرماج بالكيسو. ايوا نبداو على بركة الله خوتي. هذا المعدنوس ها هو، هذا شوية الزعتر ها هو، والكمون الكوري وسكنجبير والخرقوم البلدي، ما عرفتش كيقولوا ليه الكوري، ما عرفت، والثومه الثومه والتويمه ها هي هاكا، هما هادو. ونعملو اخوتي فيه واحد البويضة ها هي مغسوله ممسوحة مقاده، لا الفرماج من بعد، سمحوا لي. الحليب كنتلف اخوتي، كنتلف نبقى نهضر كنتلف. المهم الحليب نص كاس قال شي شوية، مبغيتش ندير بزاف. وهذا والخبز محكوك، والخبز محكوك اخوتي ياكو. كنخلطو كلشي بسم الله. يدي مغسولين عاود نغسلو، واخا مغسولين عاود نغسلو. المهم هانتوما اخوتي بسم الله، هانتوما هاكا يتعجن هادشي بسم الله، هاكا تعجن، تخلط كلشي مع بعضياتو باش يجيو الكروكيطاز ديالنا ديال الدجاج، باش يجيو هما هادوك. هاكا تخلط كلشي منسجم مع بعضياتو. ونزيدو هاد نعمسي الخبيزه مطحونه la chapelure، يلا نقدر معكم بالفرنسيه la chapelure هكا. سمحونا اخوتي راه البرد كما قلت لكم هاد الايامات، البرد هنايا في مدريد الجو شوية ماشي تلهي. المهم هانتوما دابا غنبقى ندير الكويرات ديالنا بحال هكا، غندير لهم واحد الثقيبه بحال هكا، ونخشي فيه الفريميجه بحال هكا هكا بحال هكا، ونحطو هنايا. وديك الساعة كاين غنزيد واحدة اخرى باش تشوفوا الطريقة. والله هاد ال recette بنينه بزاف، تشبعوش منها، جربوها وردوا عليا الخبار. هانتوما سهلة سهلة minute، هادشي دغيا كيدار. باش ما كيكونش كيلصق كنزيد ليه شوية الطحين في يدي وصافي. هكا كويره هكا هانتوما هكا بحال هكا. هانتوما شفتوا كيفاش، هانتوما طريقه سهلة خفيفة وظريفه. ها اخواتي هما الكويرات ديالنا هما صايبناهم كاملين. دابا غنقليوهم بالزيت، ها هو الزيت سخيخن. دابا غنقليو الكويرات ديالنا، نقليوهم بحال هكا. نجربوهم ويعجبوكم، راه غنجيو بحال الكاوكاو جداد. وهذا الخيزو بغيت نديرو مع كومبانيال مع الكويرات ديالنا. الخيزو مشرمل، هذا خيزو اخوتي كيعرف الانسان ما يعمل معاه، اللهم نسلقوه وندوزوه في الطويبه مليحة والكمون جديد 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 تشبعش منه. كينوع الانسان شويه. كينوع الانسان شويه هكا. ديال الشهيوات. خوتي ها هما الكويرات ديالنا طايبين، باش تشوفوهم كيفاش جاو. ها هما خوتي ها هما الريسيتاس ديالنا. ها هي الكويرات ديالنا ديال هادو ديال سميتو ديال الدجاج. انا غنوريكم كيفاش كيكونوا بحال هكا خوتي، ونسربيو معاهم ان شاء الله بحال هكايا. هذا خيزو معاهم الوجبه ديالنا، تجربوهم اخوتي وغيعجبوكم ان شاء الله. انا نحل لكم وحده اخوتي باش تشوفوا كيفاش بقات من الداخل. هانتوما اخوتي، هانتوما، ها واو ولا اروع. شوفوا اخوتي، شوف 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 ال surprise اخوتي، ال surprise. انا نجيب لكم غير ال surprise. تهلاو فيا باللايكات وبال partage خوتي، الله يعطيكم الصحه. وهذا الفيديو اليوم ان شاء الله ديما نجيب لكم الجديد، وانتم تهلاو فيا، الله يعطيكم الصحه وشكرا بزاف، الله يخليكم معز عليكم. وهذه هي الريسيطه ديالنا اليوم. صافي اخوتي، نخليكم المره الجايه ان شاء الله بشي فيديو جديد. شكرا بزاف، مع السلامه.